مخروبة يعني. طبعا يعني أول شيء بدي يعني في كثير ناس بتحبنا، في ناس بتتابعنا، إنه أدهم أنت منفصل عن ندى، أنت أدهم في مشاكل بينك وبين ندى، أنت في شيء قصص بينك وبين ندى. يا جماعة والله أبدا ما في شيء، الحمد لله نحن أمورنا كثير بخير، مبسوطين. ندوش بتونس، عم بتجزر مع أهلها وأصحابها وأخواتها، وفي في ناس عم تبعت لي إنه شلون ندى متصورة مع حدا كانت على علاقة فيه سابقة، شلون هيك؟ يا جماعة بس خليني أوضح لكم الفكرة. أول شيء أنا قبل ما بلش أي شيء، أنا في عندي ثقة بندوش، إذا بحطها بين 700 ألف رجل ما بخاف عليها. تاني شيء، أنا على علم إنه بالعرس موجود أكثر من حدا بتعرفه هي، أكثر من حدا من أقربائها، من ما في صوت، في صوت يا جماعة. عندي علم مين رح يكون موجود، مين ما رح يكون موجود، وشو القصص وشو التراتيب وكذا وقصص. يعني بربكم يعني كفوا عن الإشاعات وعن القصص وعن كذا يعني. يعني لا سمح الله، لا سمح الله، لا سمح الله، لا سمح الله، إذا كان في شيء موجود يعني أنا رح بحكي، عرفتوا كيف؟ فما حدا يشغل باله، ونحن بأمور كتير منيحة الحمد لله. كأنه معلق ما سمعنا. ما سمعتوا؟ لا ما تقولوا ما سمعتوا، لأنه والله مرضان وتعبان وفتحت live. لا بدي يعني انه اوضح للناس، يعني كثير مسجات وصلني انه شو القصة، شو كذا، شو هيك، شو هيك، شو هيك. ليش مسحت الستوريات؟ او قصدكم ليش مسحت الشيء اللي كنت مثبته عندي بالانستغرام؟ انا والله حذفته لانه بدي انزل كنت شيء احلى على الصفحة، ما حذفته لانه انا كنت بدي يعني انه حذفته انه بدي شو اسمه اعملكم شوشرة او اقول انه في مشكلة او في كذا، لا والله ما كان من هذا القصد ابدا. انا حذفته كنت بدي انزل شيء احلى، بس هذا هي كل القصة. ما بعرف انت كبرتوا الموضوع او عملتوا قصص وكذا، هذا اللي خوفنا وفهمنا غلط. ترى الناس اللي يعني اغلب ال fans اللي يعني بتواصل انا وياهم، يعني في جروبات مثلا انا بفوت عليه اوقات، يعني كلهم وضحت لهم انا قبل ما افتح live ترى، بس فتحت live احكي للناس اللي يعني اللي ما وصلت الفكرة بعد، عرفتوا كيف؟ والله تعبان. please ما تسكر بكير. okay خلص معكم، حطيت في التليفون. ندى مختفية عننا، ندى بالبحر يا جماعة، بالبحر. يعني هي طالعة، فيكم تقولوا انه رحلة هيك تعطيل، هيك بيقولوا بالتركي انه تعطيل، انه طالعة هيك فسحة، يعني اكيد ما راح يكون في عندها وقت كتير هيك تشارككم يومياتها على ال social media. وهي ندى بتحب هيك حياتها الخصوصية تضل خاصة، يعني ما بتحب تكون منتشرة كتير على ال social media. يا جماعة مو معلق. أي story تصميم يا جماعة؟ أي story تصميم؟ أحمر والذكريات الجميلة أكيد. مش معلق. تعال عنا على ألمانيا لك والله بتشرف، بتشرف والله. بدي اروح على كثير دول، بدي اروح على كثير دول ان شاء الله هيك تزبط هيك. يعني في يعني قصة ما خلوني احكي خلاص يلا. القصة انه الجواز السفر السوري في له اماكن كتير قليلة ومعينة فينا نسافر عليها بدون.